بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الأحباب الكرام، تحية الإسلام المباركة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحييكم، أنا أحمد شريف من قناة سلام الإعلامية المباركة، وفي حلقة من برنامج مع اللغة العربية. أرحب بكم أجمل ترحيب في الحلقة رقم 43 بعد 100 بحمده تعالى. وفي هذه الحلقة سنعود إلى الأدب العربي الإريتري إن شاء الله، مع أحد الصحفيين والكتاب والروائيين. أهلا ومرحبا بكم. لكن قبل هذا وذاك، أعزائي المشاهدين، يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. صدق الله العظيم. عزيزي المشاهد وعزيزة المشاهدة، دنيا الإعلام والاتصال، أو صاحبة الجلالة، في الزمن القديم كان يطلق عليها صاحبة الجلالة. هذه الصاحبة بتجمعك مع مجموعة من الضيوف، فيهم العلماء، وفيهم الطلاب، وفيهم التجار، وفيهم المستثمرين، وفيهم العسكر، وفيهم المدنيين. المهم، خلق الله من هنا وهناك تجمعك بهم هذه الوسائل الإعلامية، خاصة إذا كان الصحفي يعمل في أكثر من وسيلة إعلامية. طبعا الوسائل الإعلامية القديمة المعروفة: الإذاعة والتلفزيون، والصحافة بشقيها، الصحافة والمجلات. الآن دخلت عليها تكنولوجيا المعلومات، أو الصحافة البديلة، أو الصحافة، أو الإعلام الجديد، أو الإعلام البديل. ودخلت مفاهيم عدة في حتى في نظريات الإعلام. على المستوى الإعلامي، الوسائل التقليدية القديمة، الإذاعة والتلفزيون والصحافة أو المجلة، هذه المهنة التي امتهنتها وامتهنتني هي كذلك لأكثر من 30 عاما، قرابة 35 عاما، وأنا أمارس هذه المهنة بحمده تعالى. طوال هذه العقود الثلاثة وأكثر جمعتني هذه المهنة بكم هائل. وأنا في يوم من الأيام جلست أرصد الأعداد الشخصيات البارزة التي التقيتها، فوصلت أكثر من التي تذكرتها خلال هذه المسيرة، فاقت 500 شخصية، بين معظمها طبعا إريتريا، وفيها برضو كذلك أجانب من غير الإريتريين. وفي هذه المسيرة الطويلة كذلك هذه المهنة بتجمعك بفريق العمل، وفريق العمل نحن بنسميه قبيلة الإعلام، ويرمز له كتابيا بالزميل. ما أعرف من أين اقتطعها الصحفيون العرب كلمة الزميل، لأنه يعني زمالة المهنة لا تعني الزمالة هي زمالة في المهنة، فقد يكون زميل لك، يعني الزميل ما جاء من المزاملة والاستمرارية معك، يعني فقد تزامل شخصا ليس في مهنتك. أنت صحفي، زميلك قد يكون أستاذ في المدارس، قد يكون رجل قانون، قد يكون طبيب، قد يكون محامي، وما إلى ذلك. وقد يكون من الناس الذين يعملون في المواقع العامة كالتجارة والحوانيت والدكاكين والمرافق التجارية. لكن أهل الصحافة والإعلام من أين اقتطعوها لا أدري. فعندما تقول الزميل لابد أن يكون صحفيا في واحدة من الوسائل الإعلامية. ولذلك وأنا أقول دائما القبيلة، يعني قبيلة الإعلام، لأنه لكل مهنة قبيلتها يعني. والإعلاميين هؤلاء الذين كتب عليهم أن يبحثوا عن التعب، يعني عرفها أحد
الأساتذة الكبار في علم الصحافة والإعلام عرفها بأنها مهنة البحث عن المتاعب. تخيل واحد يبحث عن متاعب في مهنته. يعني أنا لو كان الأمر بيدي ما اخترت هذه المهنة، ولكنني يعني هي ضمن الجينات التي أحملها، حيث ركبت هذه الموجة وأنا لا أزال في عمر أو في المرحلة الإعدادية. ولا أذيع سرا إن قلت وأنا في المرحلة الابتدائية هويت هذه المهنة وقلت أنا غير هذه المهنة لا مهنة لي، والحمد لله يعني. وأخذت بأسباب نجاحها وأسبابها العلمية كذلك، يعني لله الحمد من قبل ومن بعد. فهذه المهنة مهنة البحث عن المتاعب، ومهنة يعني أنا في يوم من الأيام يمكن أن آتي وأحكي مواقف طريفة في مهنة البحث عن المتاعب. ربما آتي وأحكي مواقف هي جديرة أن نحكيها بهذه اللغة، باللغة التي يعني أتحدث بها. يعني أحاول أن ألتزم فيها بما أن البرنامج هو برنامج مع اللغة العربية. أحاول أن أنحو نحو اللغة، وأحاول أن أقاعدها وألتزم بقواعدها النحوية والبلاغية والصرفية قدر الإمكان. ولكني في برامج أخرى وفي قنوات أخرى أعجم لساني فأتحدث بتلقائية، يعني وتكثر فيها الدارج السوداني ويكثر فيها العربي الإريتري. العربي الإريتري، ربما تسأل عزيزي المشاهد ما هو العربي الإريتري؟ العربي الإريتري هو خليط من اللغة العربية، وقد تكون فصيحة وفيها شيء من التجرينية وفيها شيء من التجريت مثلا، في الغالب الأعم يعني، وفيها قليل برضو من الإيطالية وفيها من الأمهرية. وقد كنت قبل أيام عزيزي المشاهد وأنا أجري لقاء مع المناضل حروي تدلى بايرو عقبيت، الرجل السياسي، فقلت له أريد أن أحاورك حوار إعلامي، وهو رجل سياسي مخضرم يعني، حيث عاصر أكثر من حكومات. فقال لي من أين لي باللغة التي تتحدث بها؟ فقلت له يعني سنتحدث لغة عربية إريترية. فقال لي ما هي اللغة العربية الإريترية؟ قلت له هي من ذلك الخليط، يعني الخليط العربي الداخل عليه لهجة يمنية، شوية تجرينية، قليلا من الأمهرية، قليلا من الإيطالية. وقلت له أنا استمعت وأنا طفل في مدينة أغردات حيث العروبة هناك، يعني عادي جدا كان يقول لنا الكبار وداخل الأسرة يقول لك ناولني الشوغومانو، والشوغومانو موجود جنب الكارادينسا أو من خلف الكومودينو يعني. والكلام مفهوم عربيا يعني بالنسبة لنا نحن كإريتريين، معروف إنه الكارادينسا معروف والكومودينو والشوغومانو وجوا الاستانسا يقول لك يعني. هذه هي اللغة العربية الإريترية. طبعا في برنامج مع اللغة العربية لأنه ينحو نحوا أدبيا عربيا صرفا ولا بد أن ألتزم. فضحك حروي تدلبايرو له التحية، قال لي لقد اطمأن قلبي اليوم أن أحكي لغة عربية إريترية يعني. أزعم فأقول إنه أنا في البرامج الأخرى أحاول أن أتحدث شيء طبيعي يعني، وتغلب علي الدارية السودانية باعتبار يعني نشأنا في ذلك الوطن العزيز الذي أتمنى له يعني السلام والأمن والاستقرار. طبعا نسيت عزيزي المشاهد أن أترحم عبر هذه الحلقة على الشهيد المجاهد إسماعيل هنية رئيس المكتب السياسي لحركة حماس، الذي طالته يد الغدر والخيانة والعدوان. له الرحمة والمغفرة، اللهم اغفر له وارحمه وأكرم نزله ووسع مدخله. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم ثبت أهله وذويه الذين تبقوا من أهليه وذويه، حيث رحل جمع كريم من آله وذويه جراء هذا الحكم الضيزي الذي يحكم العالم. ولحقهم ذلك البطل الهمام، له الرحمة والمغفرة.
وأسأل الله سبحانه وتعالى أن لا يرينا مكروها في عزيز، وأن ينصر أمة الإسلام في الأرض المحتلة فلسطين، وينصر أينما وجد المسلمون، وأينما وجد الضعفاء المظلومين سواء كانوا مسلمين وغير مسلمين. اللهم انصر عبادك المظلومين على هذه الأرض، وأعلي رايتك، راية الإسلام، لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أدلف إلى ما أنوي الحديث عنه. ففي هذا البرنامج أحاول قدر الإمكان أن أتحدث يعني وألتزم بقواعد النحو، لكن في القنوات الثانية يعني يأتي الحديث كما يأتي يعني. وفي هذه الحلقة واحد من أهداف ومبادئ هذا البرنامج أن يرصد المنتوج العربي سواء كان الإريتري وغير الإريتري، وبالتحديد يركز على الأدب الإريتري، واحد من أهدافه. الآن أمامي هذه الرواية الجميلة، وهي رواية لكاتب وصحفي هو الأستاذ محمد صالح حيدر. محمد صالح حيدر أنا كنت بسميه حيدرة. وصدرت روايته ما وراء الأمل. ما وراء الأمل رواية، وهذه هي الطبعة الثانية خلال عام، طبعت مرتين. أولا أحييه وأهنئه على هذا المنجز الأدبي الروائي الجميل. فن الرواية هي واحدة من الفنون الأدبية التي يعني تزخر بها هذه اللغة الشريفة، لغة القرآن الكريم، لغة أهل الجنة في الجنة، ولغة الله سبحانه وتعالى التي نزل بها القرآن الكريم. وهذه اللغة وغيرها تهتم بفن الرواية. وفن الرواية هو فن حديث. كانت القصص والروايات، عندما أقول حديث ليس في هذا الزمن، ولكن يعني منذ أزمنة طويلة. هذا هو الزميل العزيز الأستاذ محمد صالح حيدرة. أنا أهنئه وأحييه تحية تحية زمالة، وتحية يعني الذين عملوا في مكان واحد، وأنا أحاول أن أثبت على الخلفية هذه الرواية. ما وراء الأمل، الكاتب يعني حقيقة يمتاز، وهو من المحظوظين القلائل في الوسط الإعلامي الإريتري الذين يحظون وقد وهبهم الله سبحانه وتعالى فن الكتابة والرواية والأدب في نفس الوقت. هو أسلوبه جميل. طبعا أستاذنا محمد صالح حيدر يقيم بالسويد، وأنا وهو التقينا قبل 26 عاما في إريتريا الحبيبة. في إريتريا الحبيبة التقينا في ردهات أو في حوش الوزارة، أي وزارة الإعلام، وكان ذلك عام 1998، حيث قدم إلينا من الجماهيرية الليبية. وهو الأستاذ محمد صالح علي حيدر من مواليد 1967. وخلوني أقرأ سيرته الذاتية التي كتبها في روايته. كما يقول: هو إريتري يقيم في السويد، له السلام والتحية، المؤهل العلمي ليسانس آداب وتربية، قسم الجغرافيا، جامعة قار يونس، بنغازي، ليبيا. عمل معلما في ليبيا 1989 إلى 1995، من 89 إلى 95. أما في إريتريا الحديثة الصحيفة، عمل في إريتريا صحفيا بوزارة الإعلام، قسم الصحافة، صحيفة إريتريا الحديثة، وتحديدا بقسم الأخبار والاقتصاد والتنمية من عام 1998 وحتى 2012. حصل على الدورة التدريبية في مجال الاتصال الجماهيري باتحاد الصحفيين الأفارقة بالقاهرة 2003، وحصل على الدورة التدريبية رقم 10 الخاصة بالإذاعة
والوسائل المسموعة بمعهد الإعلاميين الأفارقة بالقاهرة عام 2009. يعني زار القاهرة مرتين، والرجل طبعا مؤهل تأهيل كامل، يعني إعلاميا وأدبيا. غادر إريتريا مع الأسف الشديد كما غادرها عدد هائل من الكتاب والصحفيين. خلوني شوية كمدخل، دعوني عفوا أتحدث عن متى يعني كان أول حديث بيني وبين الزميل محمد صالح علي حيدر، أو محمد صالح حيدر. أستاذ محمد صالح حيدر جاء الوزارة، حوش الوزارة أجا عام 1900 زي ما قلت 98، وهو رجل محترم ومهذب. يعني أكاد أجزم فأقول ربما خرج من الوزارة بلا أي خلاف ولا أي خصومة. العبد لله كانت لدينا خصومات ومواجهات ومعارك يعني، لكن أستاذ حيدر من أولئك النفر المسالمين الهادئين الطيبين الظريفين. يعني يجامل ليس يعني يجامل على باطل، ولكنه يتغاضى عن أخطاء الآخرين. حتى لو أساء إليه أحد هو من المسامحين، فمن عفا وأصلح فأجره على الله. أخوكم يعني شوية أنا كنت يعني شوية يعني حاد، يعني إنه يعني نواجه يعني نتكلم ونعمل وهكذا، يعني بالقدر الذي لا يدخلنا متاهات الغيبة والإخفاء يعني. لكن الأستاذ محمد صالح حيدر أول كان رجلا ودودا مع فريق العمل بصحيفة إريتريا الحديثة. وهذا الكلام أنا أقوله لأنه انتقلت بعد عمل بالإذاعة والتلفزيون بعد خدمة 13 عام تقريبا. نقلت إلى صحيفة إريتريا الحديثة كنائب رئيس تحرير للجريدة. ف... وقبل ذلك أنا أعرف الأستاذ محمد صالح حيدر، لكن عن قرب، يعني احتكينا في العمل المباشر. فكان من الصحفيين أول من الطراز المعدني الذهبي، نادر يعني أمثال الأستاذ حيدر. وكذلك كان من الكتاب الذين لا يشق لهم غبار، ومواضيعه معروفة هي جادة، وكتاباته رصينة، وقضاياه التي يبحث فيها أيضا قضايا ذات أهمية في المجتمع. طبعا لم تكن المسألة مفتوحة للكل لكي يظهر إبداعاته وإمكانياته الصحفية. أنت محصور يعني في أطر معينة، في هذه الأطر لا يتخطى شكل الملل بالنسبة للقارئ إلا أن تكون من ذوي أولئك الذين يكتبون بلغة أدبية ولغة روائية. وكان بالوزارة عدد لا بأس به من أولئك الذين يكتبون بهذا الأسلوب، يعني الصحافة الأدبية. وفي نفس الوقت كان رجل مكتنز الثقافة والإلمام والمعرفة، وكان رجل مخلص في عمله حقيقة. يعني كان رجلا يعني صحفيا متفرغا يعني. طبعا قبل أن أنسى أسلم وأحيي فريق العمل بصحيفة إريتريا الحديثة، السابقين واللاحقين، وأولئك الرعيل الأول. نحن التحقنا بهم، أنا التحقت بالصحيفة كنائب رئيس تحرير تقريبا 23 يبدو لي يعني، أو نعم، أو وأربعة مثلا يعني تقريبا يعني. ف وكانت لي علاقات جيدة مع فريق العمل في الصحافة، حيث كنا في مبنى واحدا فوق ونحن تحت. و... ولذلك لا بد أن أحيي زملائي في الصحيفة، ابتداء من رئيس التحرير الأستاذ محمد نور يحيى الذي لا يزال حتى اليوم رئيس التحرير منذ أن كنا وقبلنا طبعا، وفريق العمل كله والفريق الفني والطاقم الفني. وأستاذ محمد صالح حيدر كان ضمن ذلك الرفيق، الفريق المتجانس، وكنا يعني نعد بالأصابع يعني.
يعني تخيل إريتريا الحديثة دي الناطقة باسم الدولة عزيز المشاهد، فريق العمل فيها في القسم العربي لا يتجاوز 5 أو فلنقل 7 صحفي في الفترة التي كنت فيها. ومن ال7 من يغيب لسبب ما، ومن يسافر لسبب ما، يعني يطلع عمل خارج الوزارة، ومن يذهب إلى أهله ليس في إجازة ولكن زيارة. فأحيانا يكون فريق العمل المتواجد، يعني فريق العمل المتواجد يكون 3 4. تخيل، لك أن تتخيل عزيز المشاهد صحيفة ناطقة باسم الدولة، والصحيفة الوحيدة فريق العمل فيها المنجز غير قسم الطباعة والإخراج في غرفة التحرير. طبعا رئيس التحرير ونائبه لابد يكونوا موجودين، يعني يضاف إليهم 3 أو 2 4 إذا بقينا، يضاف إليهم 4، يعني كلنا إذا بقينا 4 أو 5 نحتفل يعني. ولذلك العمل كان شاق ومضني جدا، والصحيفة يومية، أخذوا مننا يوما واحدا قسم التجري، فتصدر 4 أيام حتى اليوم. يعني هناك وجدت هذا القلم الجميل يعني، وهذه العقلية الصحفية الكتابية الروائية. وخرجت أنا من الوزارة وتركت الأستاذ محمد صالح حيدر. ولكن دعوني أحكي، عفوا، دعوني أحكي عزيزي المشاهد أنه الحديث الأول الذي دار بيني وبين الأستاذ محمد صالح حيدر، وقبل أن أخرج إلى هذا البرنامج اختبرت ذاكرتي التي سأحكي عنها قبل 26 عاما. فدار اختبر ذاكرتي، فقلت له يا أستاذ حيدر، أولا نحن نتشرف في قناة سلام الإعلامية المباركة أن نستعرض روايتك، هذا كمدخل، وفي نفس الوقت سنستضيفك في برنامج مع اللغة العربية. ولكن دعني الآن أستاذ حيدر، قلت له يعني أنا أريد أن أختبر ذاكرتي، فهل تسمح لي أن أحكي عن أول لقاء كان بيني وبينك؟ قال لي أحكي كما شئت. فهذا الذي دار بيني وبين الأستاذ محمد صالح حيدر. أستاذ محمد صالح حيدر جاي ورجل يحمل ليسانس في المجال الذي ذكرته، اللي هو آداب وتربية، دارس باللغة العربية، ورجل بهذه القامة الكتابية. في ذلك الوقت كانت الإذاعة يعني تدخل بقية اللغات في العمل، يعني بقية لغات القوميات يعني بالتسمية الموجودة يعني، وسنلتزم بالتسمية الموجودة، القوميات الإريترية. فكانوا ينشؤون لبقية القوميات، فهمسوا للأستاذ محمد صالح حيدر، أو يعني كادوا أن يدفعوا به إلى أن يذهب إلى القسم الإذاعي في مع لإحدى القوميات يعني. فما أعرف كيف اهتدى إلي أو اهتديت إليه، فوجدت نفسي أنا وهو جالسين على مقهى الإذاعة، مقهى متواضع جدا، يعني لا تتخيل، يعني عندما أقول مقهى الإذاعة الواحد ربما يتخيل ذلك المقهى الأنيق الوريف الذي يعني تتوفر فيه كل الأشياء. مقهى متواضع جدا، عبارة عن يعني المقهى للإذاعة كان يعني ستستغرب عزيزي المشاهد، المقهى كان اسطبل للحصين، اسطبل للفرس، يعني الأفراس التي كانت موجودة، الأحصنة التي كانت موجودة من أيام الاستعمار الإثيوبي هيل سلاسي والدرج وما إلى ذلك. ذلك الاسطبل يعني التي كانت تنام في تلك الحيوانات، وتحديدا الأحصنة، انقلب لقهوة، يعني ما فيه ولا حاجة. وقامت الوزارة هناك يعني، فواحدة من الصبلات كسروا 2 3 كده وعملوها مقهى يعني، فنسميها مقهى يعني. فجلسنا أنا وياه، فقال لي يا أخي، هو كان يستمع إلي عبر إذاعة صوت الجماهير الإريترية،
فيبدوني هو تعمد أن يلتقي بي أو صدفة، وصدفة جميلة حتى بالنسبة لي، كانت صدفة طيبة يعني، وأحمد تلك الصدفة الجميلة يعني. فقال لي: يا أخي، أنا اسمي هكذا محمد صالح حيدر، وقادم من كذا وبتاع، فداير أجي الوزارة، وهو مرحب به في الوزارة. وقال لي إن عددا من الناس أو مجموعة تود أن تدفع بي إلى العمل الإذاعي. الإذاعي ليس في القسم العربي، لو كان القسم العربي نحن كنا احتفلنا به أي احتفال، لكن الجماعة لشيء في نفس يعقوبهم يحاولون أن يوزعوا الناس إلى لغات وهكذا يعني. فهو يحاول أن يوزعوه إلى لغة القومية التي ينتمي إليها. فأنا سألته بحسن نية يعني: أنت ماذا درست؟ فعلمت أنه خريج تربية ودارس باللغة العربية وفي الجماهيرية. فقلت له يعني مع احترامي للغات والقوميات، قلت له: والله أنا شخصيا يعني أدعوك إلى أن تتوجه إلى الأقسام، يعني إذا كانت إذاعة فلتكن في القسم العربي، وإن لم تكن ففي القسم العربي في التلفزيون، وإن لم تكن ففي الصحافة إريتريا الحديثة يعني. وأنا لم أكن على معرفة بقلم المتحدث، قلم الناطق يعني في ذلك الوقت، لأنه هو لسه ما التحق بالوزارة. فقلت له: أنا يعني شخصيا أرى أنه يعني لا تتماهى مع تلك السياسة، يعني أنه حرام يعني رجل خريج أن لا يوظف العلم الذي يعني تعلم به ولغة عربية وما إلى ذلك. ف وهكذا افترقنا، احتسينا كوب شاي وافترقنا. بعد يوم يومين ثلاثة خلال الأسبوع وجدت الأستاذ محمد صالح حيدر في قسم الصحافة والمطبوعات يعني التحق بالصحيفة العربية. ومنذ أن التحق إلى أن غادرها كان محمد صالح حيدر يعني يعتبر من الإضافات النوعية المتميزة التي أضيفت إلى صحيفة إريتريا الحديثة، هذا قبل أن آتي إليهم. وعندما كنت في الإذاعة كانت مقالات الأستاذ محمد صالح حيدر التي تكتب على صفحة كاملة، فيها تحقيق، فيها تقرير، فيها مقابلات، فيها قراءة وتأملات للواقع. فكانت من بين المقالات التي كنا نقرأها بشكل مستمر. يعني محمد صالح حيدر يمكن أن تأخذ مادته المطبوعة وغير المطبوعة يعني وتقرأها على الأستوديو بكل سهولة دون أي تعثر. بمعنى يعني وحتى الخط كمان خط جميل، يعني يمتاز بخط أنيق كشخصه الكريم يعني. والله فعلا أستاذ حيدر يعني خطه كمان أجمل مما هو مكتوب على الآلة الكاتبة يعني. فرجل خطاط يعني، وأعتقد كان يكتب بهذا الخط. إذا كان هذا النسخ عشان ما يكون غلطان أو الرقعة، كان يكتب خطه يميل إلى هذا الخط فيما أذكر يعني. ورجل طبعا متواضع جدا ورجل حبوب كما يقال. فأنا فرحت عندما قال لي: يا أخي، وزعوني في إريتريا الحديثة. فقلت له: ذلك مكانك يعني، وكنا نتمنى تأتي إلينا الإذاعة. لكن هو يعني عشان هو رجل خجول ومهذب وحيي يعني، حيي يعني بمعنى الكلمة. فالإذاعة دي فربما الأصوات والحديث وكذا يعني بشكل من الأشكال التبرج بنعمة الله إذا صحت العبارة يعني، وإذا ما صح شيوخنا يصححون يعني. فهو حيدر يعني حتى قليل الحديث يعني، حيدر ممكن يستمع إليك بالساعات يعني. وهو رجل يجيد فن الكتابة، وفي الحديث برضه هو حديثه برضه فصيح يعني، وستستمع إليه قريبا إن شاء الله. فهذه وبعدين طبعا يعني لمتنا جلسات أنس وعمل مشترك، حتى خروج كذلك إلى الأقاليم يعني عندما يكون معك محمد صالح حيدر الصحفي لما يكون مكتنز وتكمل بعضك البعض يعني، فتكون رحلة فيها الكثير من الفوائد. فخرجنا كثير تقريبا
معظم الأقاليم زرناها وسحناها مع بعض مع الأستاذ محمد صالح حيدر، وكان رجلا يعني يقدر جهده ويحترم عمله ويحترم ساعاته. يعني موضوع محمد صالح حيدر معروف، يعني إذا قال لك يعني الموضوع خلاص أو شك، وسيعطيك إليه جاهز، يعني جاهز ما عليك إلا. وكان رجل معروف بالعناوين، وأنا بالنسبة لي كان يقول لي يا أبو الشرايف أبو عبير كده شوف لي عنوان يعني. وهو أستاذ العناوين يعني، لكن برضه كان يعني يحبب ويستأنس بعناويني التي كنت أعملها يعني على العناوين في الصحافة. طبعا أستاذ حيدر يعني هو أستاذنا وتعلمنا منه حاجات كثيرة حقيقة. أنا الرواية عندما وقعت في يدي قبل أيام قرأتها والتهمتها، يعني لأنه محمد صالح حيدر أنا عارف لغته جميلة ولغته أنيقة وأسلوبه جميل. فأنا أقرأ لكم ما أخذ من على الغلاف من صلب المادة. لكن قبل هذا وذاك دعوني شوية أعرف بالرواية متى صدرت، أو كمان ربما أشرت. لكن الكتاب، هذه الرواية عنوانها ما وراء الأمل، مؤلفها الصحفي الكاتب، كاتب بمعنى الكلمة، محمد صالح علي حيدر. مصمم الغلاف الأستاذ محمد إبراهيم كاسترو. رغم الإيداع كذا ترقيم دولي. الطبعة الثانية 2024. طبع بمصر القاهرة 23 شارع عبد الخالق ثروت، وفيها حقوق الطبع محفوظة. في حقوق الطبع يقول أستاذ حيدر: لا يجوز استخدام أو إعادة طباعة أي جزء من هذا الكتاب بأي طريقة من دون الحصول على موافقة خطية من المؤلف. الآراء الواردة في هذا الكتاب لا تعبر بالضرورة عن رأي الناشر. طبعا في رقم إيداع وأرقام إيميل، وكذلك هنالك الإيميل البريد الإلكتروني. أنا طبعا التزاما، مع أنه نحن آل البيت بالنسبة، يعني نحن هو كلنا آل البيت واحد، بيت الصحافة يعني وصاحبة الجلالة، فالاستئذانات وحاجات دي ما موجودة. لكن برضو عشان نلتزم بحقوق الملكية اتصلت به بالأمس، فقلت له: يا أستاذنا حيدر مبروك. والحديث بين ميلبون والسويد على طول يعني على أشده. فقلت له: يا أستاذ حيدر أنا استأذنك أنه سنقدم نتحدث عن روايتك في قناة سلام الإعلامية المباركة في برنامج مع اللغة العربية، فنستأذنك يعني أن تسمح لنا أن نتحدث. فتبسم ضاحكا يعني، قال لي: يا أخي معقول؟ قلت له: لا لا، ما لازم برضه يعني ناخذ بس الإذن. فقال لي: يشرفني جدا ونحن نزداد شرف بك أستاذ حيدر. قلت له: سنتحدث عنك وعن الرواية، ثم نأتي بك إن شاء الله تشرف هذه القناة المباركة. فأبدأ إعجابه وأبدأ قبوله وفرحه وابتهاجه. آه، الأستاذ حيدر في الصفحة له إهداء، أنا أتشرف أن أقرأ ذلك الإهداء. يقول: إلى روح أبي الذي حدثني عنه كل من عرفه حديثا طيبا لا يمل سماعه. انظروا إلى هذه اللغة. وإلى روح أمي التي كانت أما لمن لا أم له، شملت الجميع برعايتها وعنايتها، أسأل الله أن يغفر لهما ويرضى عنهما. وإلى أخي الحبيب أمد الله في عمره ذلك التاج الذي زين هاماتنا، ولم نشعر في حضنه بفقد الوالد أبدا. وإلى زوجتي الغالية التي هي سندي المتين في أمواج الحياة وحصنا منيعا في عواصف المواقف. هذا وفاء، يعني أشار إلى أشخاص يعني لا يمكن أن يتجاوزهم الإنسان في هذه الحياة، في يعني صفحات الشكر والتقدير. ثم ثانيا في صفحة لوحدها يقول: على شفق الغروب أسرج ظهر الرحيل في انتظار فجر طال بزوغه ثم طال وطال.
أنا طبعا لا أود أن أتحدث عن العنوان لماذا وما وراء الأمل وما إلى ذلك. هذا ما سيتحفنا به أستاذنا حيدر في اللقاء الذي سيكون شيقا دون شك. عزيزي المشاهد وعزيزتي المشاهدة، أنا دعوني أقرأ هذه الحروف النيرة. يقول: الأمكنة مثل البشر الذين يختلفون في لون البشرة والثقافة والمعتقدات والأمزجة والأنظمة السياسية. الأمكنة كذلك تتباين وتختلف، ويسفر عن ذلك في غالب الأحوال إما الاستقرار أو دوامة التجوال، بحثا عن الأفضل وهروبا من واقع أسوأ حين ينيخ بثقله ويجثم على صدور هي بحاجة إلى رحابة وهواء نقي في طقس أنظمته معتدلة غير متطرفة. حديث ناصر. ناصر هو بطل القصة. حديث ناصر مع ابنه قد طرق نافذة الذاكرة التي قفزت به إلى مواقف كان يخالها إن زوت وتلاشت بالتقادم الزمني. فلكل منا مواقف عبرت على سجلاتنا، خلنا أنها انطوت، غير أنها دائمة الاستقرار تصاحبنا بعد أن خمل نشاطها في انتظار لحظة النتوء المناسبة، إذ سرعان ما تتقافز حضورا تحاكي جدي البلاري. يعني اقتباس من داخل الرواية الجميلة جدا، وهي تحكي كما يحكي عنها قصة اللجوء وقصة الشتات وهذا الأمل، ماذا وراء ذلك الأمل. وهو يحكي بطريقة جميلة، ولعلك عندما تقرأ هذه الرواية كأنك تقرأ عن قصتك أنت كاللاجئ أيها المشاهد الكريم، إذا كنت تشاهدنا وأنت في البراري والسهول والقفار خارج تلك الحدود الجميلة التي اسمها إريتريا. فهو يحكي عن قصة يعني قصة اللجوء، لكن بطريقة جميلة جدا، ويحكي فيها بسرد روائي غاية في الروعة. طبعا أنا لم أجد فصول ولا يعني كذلك التبويب مثلا، ولا التقسيم المعهود في الروايات. وفي واحدين يكتبوا بهذا الشكل، وهنالك يعني رصد مراجع مثلا الأستاذ محمد صالح حيدر، وفي المراجع يعني ذكر بعض الحقائق ربما نأتي ونتحدث عنها إن شاء الله عندما نلتقيه. طبعا أنا بالنسبة لي على المستوى الشخصي، يعني في الروايات وفي الدواوين الشعرية، يعني هنالك من يبحث عن من يكتب له التقدمة للرواية، سواء كان شعر أو رواية أو قصة وما إلى ذلك. أنا شخصيا لا، يعني لأنه يعني إذا وجدت من يكتب فبها، إذا لم تجد ما هي رؤيتك وأنشرها كما تراها. لكن يعني أستاذ محمد صالح حيدر لأنه رجل شفاف ورجل برضو يحترم الآراء والأفكار، فقدم روايته إلى الدكتور شعبان عبد الجيد. والدكتور شعبان عبد الجيد كما يعرفه الكاتب والصحفي الزميل الأستاذ محمد صالح حيدر، أو سيأتي ويحدثنا عنه إن شاء الله. نعم، هو شاعر وناقد مصري حاصل على الدكتوراه في الدراسات الأدبية بمرتبة الشرف الأولى من كلية الآداب جامعة المنوفية سنة 2000. له العديد من الكتب والدراسات الأدبية والقصائد والمقالات المنشورة في صحف ومجلات مصرية وعربية. قدم دراسة نقدية في غاية الأهمية
ويقول في مقدمته: ابتداء من النصف الثاني من القرن العشرين وشيئا فشيئا، وتأثرا بما يطلق عليه النقاد أدب ما بعد الكولونيالية الاستعمارية، يعني أخذ ما سوف يعرف بأدب الشتات يظهر في الكتابات العربية شعرا ونثرا. زمان كانوا يسموه أدب المهجر وما إلى ذلك، من أيام إيليا وميخائيل نعيمة والمجموعة اللبنانية تلك، يعني النيرة، وبخاصة بعد نكبة 48 التي أدت إلى ارتحال الجزء الأكبر من الشعب الفلسطيني إلى خارج أرضه التاريخية، وتفجر المعاناة الإنسانية القاسية، يعني تفجر المعاناة التي وجدت من المشتتين أنفسهم من يصورها ويعبر عنها. ورأيي أنه لا أحد يمكنه أن يدرك حجم ما تعانيه أو يعانيه أهل الشتات سواهم، ولا أحد يستطيع أن يصف تفاصيل مأساتهم الإنسانية المؤلمة بمثل ما يستطيعون. وحدهم هم الذين يعرفون عمق الوجع ولهفة النفس وانكسار الروح. إنهم هم أولئك المنفيون عن أوطانهم رغما عنهم، المبعدون عن بلادهم قسريا، الذين أخرجوا من ديارهم وأوذوا في حياتهم، وكتب عليهم الشتات في هذا العالم الموحش بعيدا عن أرضهم وبيوتهم وأهليهم. إنهم الضحية التي جربت فيها كل أنواع القتل، لكنهم الأعجوبة التي لا تموت ولا تستطيع أن تموت. ولعل الأدب الذي أبدعه شعراؤهم وكتابهم وروائيوهم هو الدليل الحي الخالد الذي يسجل قصة هجرتهم الاضطرارية ويصور مدى غربتهم القاسية. وبعد ذلك يتحدث عن مفهوم أدب الشتات الذين يسمونهم يسميه النقاد المعاصرون أو أدب الدياسبورا، ويقصدون به أدب المجموعات التي تعيش خارج وطنها الأم، وأصحابه هم الكتاب الذين يمارسون أو مارسوا ويمارسون فعل الكتابة خارج أوطانهم ولغاتهم الأم في وضعية اللا استقرار. طبعا وضعية اللا استقرار هذه يعني هي وجع كبير بالنسبة خاصة لأولئك الكتاب، ويحسون بالفجاعة، ويحسون إحساسا بالاضطهاد والخوف والاقتلاع، لأنهم يكتبون عن وطن في الذاكرة يستوطن بدوره الورق، يكتبون عن أوطان افتراضية وبحس عنيف بالرفض وعدم القدرة على التلاؤم والاندماج في المجتمعات المضيفة، وحنين ممض إلى العودة. هناك يتجلى الوعي بإشكاليات المنفى العميقة وتداعياته التي تنشأ بفعل التهجير والنفي القسري، ورحلة الخروج وإشكالية الهوية واللغة، وانبثاق مشاعر الحنين والتذكر، ناهيك عن محاولة بناء متخيل طوباوي للوطن بالتجاور مع بروز سمات السخرية أو السخط وردة الفعل، وسوى ذلك مما يمكن أن يتخلل آداب الشتات والمنفى، وهو ما سوف يكون له أثره الواضح في مضامين كتاباتهم وصيغتها وأهدافها. وبعد ذلك يتحدث عن هذه في فقرات مختلفة، ثم يأتي بعد ذلك إلى رواية ما وراء الأمل أنموذجا يقول فيها: وبين يدي الآن رواية ما وراء الأمل للأديب الإريتري محمد صالح حيدر. طبعا هو صحفي كمان، صحفي من الطراز الأول يعني، وهي واحدة من الروايات التي تعد أنموذجا متميزا لرواية الشتات الإفريقي المكتوبة باللغة العربية. وعادة ما تشير عبارة روايات الشتات الإفريقي ما بعد الاستعمارية إلى الأعمال التي كتبها المهاجرون الأفارقة وأنسالهم منذ خمسينيات القرن الماضي، من أمثال تيشينوو في روايته
قرى النمل في سافانا، وبن أوكري في روايته طريق الجوع، وبوتشي في روايتها السفر إلى بيافرا، وعبد الرازق الحائز على جائزة نوبل في الآداب في روايته الجنة، وذكر الرحيل والإعجاب بالصمت. يقول: لم تكن ما وراء الأمل أول رواية إفريقية باللغة العربية أستمتع بها قارئا أو أقترب منها دارسا، ولكنها أول عمل سردي مطول أو مطول ينقلني بلغته الأنيقة وطريقته الجذابة ومضامينه الإنسانية إلى عالم الشتات الذي تبعثر فيه كثير من الإريتريين الذين تركوا بلادهم رغما عنهم في رحلة إجبارية أو ترحيل قسري إذا شئت، قذفت بهم إلى بلاد غريبة عنهم، حيث وجدوا أنفسهم يعيشون ضيوفا على هامش البلاد التي لجأوا إليها، وقد يصل بهم الأمر إلى أن يكونوا منبوذين أو مضطهدين أحيانا، ولكنهم سوف يظلون غير مرغوب فيهم طوال الوقت. ولا بأس أن نبدأ قراءتنا لها بعرض موجز لمجمل أحداثها، أزعم أنه سيعيننا كثيرا على فهم بنائها وإدراك غايتها، ولعله يعوض القارئ الذي لم يتمكن من مطالعتها، كما أنكم تشاهدونها في هذه الحلقة من برنامج مع اللغة العربية عبر قناة سلام الإعلامية المباركة. أولئك القراء الذين لم يتمكنوا من مطالعتها بعض التعويض، وإن كان لا يغنيه عن ذلك بطبيعة الحال عن قراءتها والبحث عنها. الملخص يقول: تبدأ هذه الرواية، وإن شئت فقل إنها ستنتهي تحت زخات الثلج في يوم شتوي بارد في أحد شوارع السويد، بحوار قصير بين ناصر وابنه فؤاد، لم يكن للابن فيه إلا سؤاله لأبيه، وهو يقتسم معه حمل الثلج بعد أن تحول إلى كومة بيضاء تتحرك. وهل تنزل السماء هذا المطر؟ وما كاد الأب يسمع هذا السؤال حتى أخذ يستدعي له كل جواب ممكن. يسرد فيتحدث في مطلع سبعينيات القرن الماضي ذات مساء أطلت مقدمة ليلى الفراق الطويل برأسها، ويتحدث عن بطل القصة ناصر، وهكذا يعني يتحدث الناقد، يعني يسرد في القصة ملامح وما إلى ذلك، وإلى أن يأتي فيقول: أنا سأدلف أو أقفز إلى ملخص ما قاله، أو في آخر ما قاله الناقد الدكتور خلونا نقول اسمه كمان حتى لا، الدكتور شعبان عبد الجيد، هكذا اسمه. يقول في الأسطر الأخيرة الناقد: ولقد حاولت في هذه الصفات أن ألقي الضوء على بعض خصائصها كنموذج لأدب الشتات، وإن كنت لا أريد أن أختمها قبل أن أشير إلى أشياء كما يقول. خلونا نرجع إلى الشاشة الرئيسية. يقول: وإن كنت لا أريد أن أختمها قبل أن أشير إلى شيء مهم أعجبني فيها كثيرا على المستوى الفني، وأسعدني كثيرا أيضا على المستوى الشخصي. فالرواية رغم أنها لكاتب إريتري ليست العربية لغته الأم، وهذه هي روايته الأولى وربما تكون عمله الإبداعي الأول، إلا أنها جاءت نقية اللغة رائعة الأسلوب، وأوشكت في كثير من فقراتها أن تكون بلاغية ومجازية. ولا بأس أن أعرض للقارئ الكريم 3 نماذج منها لعلها تكون مسك الختام في هذا المقام.
ألم أقل لكم نحن يعني استبشرنا به من أول مقالة نشرها في إريتريا الحديثة، وأخذ بزمام الأمر في التطور إلى أن بلغ هذا المدى الإبداعي الجميل. يقول وهو يقدم نماذج، 3 نماذج. النموذج الأول يقول: على شفق الغروب أسرج ظهر الرحيل في انتظار فجر طال بزوغه ثم طال وطال، في الصفحة 8. واقتبس: إنما يربطنا بتلك الأرض أكبر من أن نختزله في كلمات محدودة، ذلك لأنها عشقنا الأبدي الذي لا بد أن نبقى له أوفياء، في الصفحة 11. نموذج آخر: تتكدس في فضائنا يا ناصر سحب ليل المستعمر، لا يشق تماسكها سوى هزيم رعود تنذر بالقصف والفناء، تنشر في المجال رعبا بعد أن زرعت أركان القرية قلقا وهلعا، إبادة ومذابح، استهدف العدو أي أثر للحياة، في الصفحة 18 و19. يقول الدكتور الجيد، دكتور شعبان الجيد: بمثل هذه اللغة الأنيقة المبينة سطر محمد صالح علي حيدر روايته الأولى، وأنا على ثقة كبيرة من أنه سيتبعها بروايات أخر تماثلها صدقا وتزيد عليها إتقانا، وأملي أن لا يبطئ في خطاه، وأن يحرص في كتاباته القادمة على مزيد من التجويد في الصياغة والسرد، فهو يملك من أدوات اللغة ووسائل الفن ما يجعله قادرا على أن يكون من مبدعي الصف الأول في بلاده، التي أرجو أن يعود إلى أحضانها الآمنة في أقرب وقت ممكن. فيما يتعلق بالمراجع يقول: أولا، هذه كانت قراءة نقدية أنا اختصرتها للدكتور شعبان الجيد. في المراجع كتب الأستاذ محمد صالح حيدر: كان اعتمادي الأكبر في هذه الدراسة الموجزة على الرواية نفسها. ده أسلوب جديد يعني. ما وراء الأمل، محمد صالح حيدر، دار النخبة للنشر والطباعة والتوزيع بالقاهرة، الطبعة الأولى 2024، وكذلك الطبعة الثانية في ذات العام. وقد رجعت، يقول الزميل حيدر، رجعت فيها إلى كثير من الدراسات والمقالات النقدية التي تتصل بأدب الشتات، أخص من بينها دراستين كانت إفادتي منهما كبيرة، وهما كتابة الشتات وشتات الكتابة في الرواية المغاربية للدكتورة عتيقة غازي، وقد نشرت في مجلة ريحان للنشر العلمي التي تصدر عن مركز فكر للدراسات والتطوير، العدد السادس عشر، صفحة 153 صفحة 178. كذلك سرديات الشتات الفلسطيني في ضوء الخطاب ما بعد الكولونيالي، رواية غريب النهر لجمال ناجي، دكتور رامي أبو شهاب، صفحة 39 60. وقد نشرت هذه الدراسة ضمن كتابة في الممر الأخير سرية الشتات الفلسطيني الذي صدر عن المؤسسة العربية للدراسات والنشر. كانت تلك في الصفحة رقم 208 و 209 هي المؤلف في سطور كما قرأتها لكم في مستهل هذه الحلقة. عزيز المشاهد، الرواية في الحجم المتوسط، حجم مريح، الغلاف جيد، أنواع الطباعة الورق ممتاز، والكتابة يعني سيجي ويحكي عنها، لكن هذا هو الملخص لهذه الرواية للكاتب الإعلامي الزميل الأستاذ العزيز محمد صالح حيدر. محمد صالح حيدر، لك التحية حيث تقيم في السويد، لك ولأسرتك العزيزة. مشاهدي الكرام، وأنا أقرأ رواية الأمل، ما وراء الأمل، لأخونا أستاذ حيدر، طوالي قفزت به الذكريات. أنا طبعا ما دار أتحدث عنه الآن كثيرا لأنه سيأتينا
ويتحفنا بالحديث العذب يعني. وحتى ذلك الحين دعوني أحكي لكم أنا وأقرأ الرواية، رواية الأمل، أرجعتني إلى العام 1980، يعني أرجعتني 44 عام إلى الوراء. ذلك في أختم هذا الحديث بشيء من اللطائف، أنا دائما أحب اللطائف يعني. أرجعتني إلى العام الأول في المدرسة الوسطى، في مدرسة ود شريفي المتوسطة، لزملائي أقراني في المدرسة التحية، ولأساتذتي الكرام كل المعزة والتقدير والشكر الجزيل. فأنا بالنسبة لي الأمل، هذه الكلمة ما وراء الأمل، يعني أرجعتني إلى أول يوم لي في الجمعية الأدبية التي كان يديرها آنئذ أستاذ زميلي العزيز محمود عبد خليفة، وأنا تحدثت عنه يبدو لي في واحدة من الحلقات. فكان هو رئيس الجمعية الأدبية، فكتبت مقالة تحت عنوان الأمل. فالأمل أول مقال لي في الجمعية الأدبية، وتحدث عن الأمل. نحن يعني إريتريين في الشتات، وأعتقد أنه كان شيئا من يعني الأمل الذي يراود حلمنا. خرجنا من بلادنا نحن أطفال يعني، حيث بدأنا الدراسة الابتدائية أنا بديتها في السودان يعني. ولذلك قدمت مقالة الأمل، فاستحسنه الطلاب كما استحسنه المعلمون. وعلى الفور ناداني اليوم التالي مباشرة أستاذي أستاذ اللغة العربية عبد الرحمن الشابك، له السلام والتحية، حيث يقيم الآن في كسلة، لك كل المعزة والتقدير. أستاذ اللغة العربية الذي كنا نطلق عليه أخ العرب، لأنه أخ العرب لا يتحدث معك إلا بالفصحى. ماذا وراءك يا هذا؟ ماذا تريد؟ أريد كذا. لا يمكن أن تتحدث معه إلا بالفصيح، وهو من قبيل الشرق الحبيب يعني. فناداني اليوم التالي فقال لي: أحمد، أنا استمعت إلى مقالتك عن الأمل، واستحسنه وأهداني في ذلك اليوم، لأنه أنا كنت مضمن أبيات شعرية، وأشهر البيت الذي كنت ضمنته: أعلل النفس بالآمال أرقبها ما أضيق العيش لولا فسحة الأمل. يعني هذا البيت الذي أذكره، وهو لشاعر عربي مجيد: أعلل النفس بالآمال أرقبها ما أضيق العيش لولا فسحة الأمل. وأحسب أنه للمتنبي جدنا، يعني الشعراء جدهم أي شاعر مجيد يعني. فأهداني ديوان أبو الطيب المتنبي الأستاذ عبد الرحمن الشابك، فتعلقت بالمتنبي منذ ذلك الحين، من 1980. و وقال لي: أنت سيكون لك شأن، و... وكلفني برئاسة الجمعية الأدبية مباشرة يعني. فنادى محمود عبد خليفة وسلمني مفتاح الجمعية الأدبية مشكورا. ف... ومن ذلك الحين هو سرينا فيها ومشينا فيها، ومن كتبت عليه خطى مشاها يعني. فالأمل ذكرني، وما وراء الأمل ذكرني بالمقالة الأولى: الأمل في الجمعية الأدبية. أكن لي والشريفين كل معزة وتقدير. وأحسب أن كاتبنا وصحفينا وأستاذنا الأستاذ محمد صالح حيدرة، وأعتقد هو خريج تلك الجمعيات الأدبية. طبعا الأستاذ محمد صالح حيدر ما كان معنا في والشريفين، لكنه كان في معسكرات اللجوء بشرق السودان، ونحن برضو والشريفين ما كان فيها معسكر آنئذ، لكن هو خريج تلك المدرسة. أنا أحسب أنه أستاذ حيدر، أنا سأسأله علاقته بالجمعية الأدبية. هو تمرس هناك وكتب هناك وقدم وما قدم. أنا لم أتحدث معه ولم أسأله حتى ونحن في قلب الوزارة يعني. لكن من خلال كتابته استرجاعا للذاكرة، أنا أزعم فأقول هو خريج الجمعيات الأدبية. وسنأتي علاقته بهذه اللغة والجمعيات الأدبية والسودان آنئذ كيف كان، وأساتذته بمن تأثر، وما هي الكتاب. سيكون عندنا معه حديث وحديث.
ما بالكم أيها الإخوة والأخوات أن نتوقف هنا، وأرجو أن لا أكون يعني تخطيت الزمن المسموح به. فإن تجاوزنا الزمن فسامحونا أيها المخرجون، وإن لم نتجاوز برضو، وإن لم نصل إلى ذلك الحد برضو فيها إخلال بزمن البرنامج، برضو أعذرونا سواء كان زدنا أم لم نزد يعني، ولم نوفي البرنامج حقه يعني. على كل يعني أشكركم أيها الإخوة والأخوات على حسن الإصغاء والمتابعة، وأختم دوما بآية من الذكر الحكيم. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. صدق الله العظيم. ويقول الشاعر كذلك: الحي حي من حياة لسانه، فإذا أبيد من اللسان أبيد. لكم جزيل الشكر والتقدير، وللطاقم الفني والمخرجين أيضا الشكر الذي تستحقونه وأكثر. ولكم أيها الإخوة المشاهدون مني سلاما لو تجسد كان درا، وياقوتا يقلب باليدين. رحم الله الشاعر شاعر الشرق محمد صالح بن هارون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.